Mesdames, Messieurs, bonjour et bienvenue sur le 360. Nous sommes aujourd'hui face à l'un des dirigeants les plus importants du pays, Jawed Zied, président du Raja, est notre invité aujourd'hui. Bonjour, M. Zied. Bonjour Madame, vous me faites trop d'honneur avec ce qualificatif. Je suis simplement un Rajaoui qui a contribué pour le développement de son club et qui est en fin de mandat. M. Zied, sujet inévitable, votre démission. Pourquoi ? Je vous remercie d'abord de votre présence ici au club et je vous remercie pour cette question. Le jour où je me suis engagé dans le cadre de la commission provisoire, à la demande d'un certain nombre de Rajaouis, mon engagement était clairement inscrit dans la durée et dans une durée limitée. La situation du club, nous ne la connaissions pas. Nous avons décidé avec Si Mohamed Aouzel et un certain nombre de personnalités de prendre en charge la destinée du club. Mais à ce moment-là, j'avais bien précisé que je ne pourrais pas le faire sur 4 ans, mais que j'allais le faire sur une période déterminée. Il m'a semblé aujourd'hui que les conditions étaient réunies et que l'engagement que j'avais pris et que les résultats engrangés étaient pour moi suffisants et qu'il était temps de passer le témoin à une nouvelle équipe. سي جواد اولا شكرا على قبول الدعوه. كسؤال اول، واش كتشوف ان الفتره او الوقت اللي اختاريتي انك تقدم الاستقاله ديالك من فريق الرجاء ما كانش اما مناسبه، خاصه ان هذا بدايه الموسم، الفريق شفنا انه ما قامش معسكر خارجي، انتدابات كانت نقدر نقولوا ان جوج انتدابات كانوا غير من اجل تعويض رحيل احداد وبدر بانون. واش كتشوف ان هذه الاستقاله ما كانتش في الوقت المناسب؟ السؤال ديالك كاين محاور عده، غنمشيو وحده وحده. انا في التصور ديالي كان خصني نمشي يعني في الموسم اللي فات من بعد واحد العام ونص في تسيير النادي. كان يعني كان عندي اليقين بان كان وتكلمت مع الاخوان اللي داروا فيا الثقه وطلبوا لي باش نزيد واحد العام، دونك خديت القرار باش نزيد العام الثاني. هذا العام استثنائي. انا في التصور ديالي كان في شهر 6 ولا 7 ملي غنساليو جميع لي كومبيتيسيون، كان خصني يعني حان الوقت باش يعني نعطي التيموان لشي واحد اخر اللي ياخذ زمام الامور. شفنا هذا العام كي داز، شهر 6 يلا عاد بدات البطوله باش نساليو البطوله. دونك سالينا في شهر 11، غنعاودوا نبداو في شهر 12 لا كومبيتيسيون وغتمشي حتى لشهر 8 وغتعاود تبدا في شهر 9 2021. يعني بهذه الظرفيه هذه غيتسلسلوا لي كومبيتيسيون وغيتسلسلوا لي شامبيونا. ولهذا تبين لي بان بين 19 و20 سالينا في شهر 11 الوقت كان مناسب باش يجي فريق اخر ويبدا يعني المسيره ديالو بين سيزون جديده. غيكون عندنا حنا واحد الفتره شويه ضيقه في شهر 12 وغنهضروا من بعد على الانتدابات ونهضروا عليها. انا كنظن يعني درت الماكسيموم اللي كان يمكن لي نعطي. باش تسير نادي بحال الرجاء خصك تكون عندك الوقت ديال تقريبا 10 سوايع في النهار، 7 ديال الايام في الاسبوع، خصك تكون تقريبا كدير غير هادشي. قدمت اللي قدرت نقدمه. ما بقاليش دابا يعني عندي ظروف خاصه اللي ما كتخلينيش باش نزيد نكمل، وما يمكنليش يعني نبقى في واحد المهام وما نعطيش في 100%. ماشي Votre décision est actée. Ma décision est actée. L'assemblée générale se déroulera inchallah le 21 décembre et il sera procéder à la mise en place d'un nouveau comité qui reprendra les rênes et qui reprendra le flambeau. Monsieur Zied, autre sujet, il y a un ex-dirigeant du Raja qui s'immisce dans les affaires du club. Donc, on va parler entre parenthèses d'ingérence jusqu'à proposer des joueurs, et notamment un joueur du MCO et un autre du Hassania. Quel message souhaitez-vous transmettre à cette personne? Moi, je voudrais m'adresser au public rajaoui et pour dire que j'ai eu à travailler avec de grandes personnalités rajaouias et de grands présidents. J'ai eu un support total, moi et le bureau, de tous les anciens présidents. Une société qui ne respecte pas ses anciens est une société vouée à l'échec. Quand je vois la manière dont cette personne s'adresse aux anciens, j'ai mal pour lui, et j'ai mal pour le Raja, et j'ai mal pour ce comportement. Il est indéniable que quand on est ancien président, on se doit d'être muni d'un droit de réserve et d'une retenue. Et on s'adresse au président pour suggérer des idées, comme le font l'ensemble des anciens présidents. Mais on ne va pas écrire sur sa page Facebook et sortir des énormités et s'immiscer dans la gestion du club.
Puisqu'on parle, vous me posez la question, je peux vous dire qu'aujourd'hui, 80% des problèmes du Raja viennent de ce monsieur. 80% des problèmes du Raja viennent de ce monsieur. Problème financier? Juridique et financier. Et j'ai la liste de tous les litiges, puisque ce comité a réglé 25 millions de dirhams de litiges, et j'ai la liste de ces litiges, et on peut les sortir un par un. Quand on va signer à 9 millions de dirhams pour un joueur qui s'appelle Khdewi, aujourd'hui la dette de litige du Raja est de 27 millions de dirhams auprès de la fédération. Sur ces 27 millions, j'ai des noms comme Khdewi, j'ai des noms comme Kroll, j'ai des noms comme Hurmatullah, j'ai des gens et des litiges hérités de cette gestion. Et on a à peu près 20 millions de dirhams sur les 27 hérités de cette gestion. Ça veut dire qu'on a nettoyé en litige 24 millions et il nous en reste, ou 25 millions, et il nous en reste encore. Ce n'est pas une manière de faire. Quand on est bien élevé, on ne va pas s'immiscer dans la gestion et en tout cas, on ne met pas sur la place publique un certain nombre de choses. Quand je fais l'analyse et que je demande comment ça se fait que le Raja a soutenu l'élection du président du WAC en tant que président de la Ligue, on me dit que l'ancien président du Raja de l'époque, et c'est cette même personne, a soutenu l'élection du président de la Ligue et du président du WAC. Quand on dit aujourd'hui non, on ne veut pas qu'un président d'un grand club soit président de la Ligue, ça engendre un tas de problèmes, on ne va pas revenir dessus. Je suis blessé, outré, et je ne comprends pas qu'un ancien président, cette même personne, ait soutenu le président également. Donc quand je vois la somme de ces problèmes créés au club, j'aurais été cette personne, j'aurais arrêté de parler du Raja au moins pendant 5 ans. Et on voit, à longueur de journée, des pages Facebook qui dépendent de lui, qui n'arrêtent pas d'insulter, qui n'arrêtent pas de déblatérer, de sortir des bêtises. Et on connaît les pages Facebook qui dépendent de cette personne. On les connaît. كمنخرط رجاوي هو كان حاليا رئيس سابق وحاليا منخرط رجاوي، واش عنده الحق يتصل بالانديه ويتفاوض معاهم كيف ما شفنا على حساب؟ خذها منين ما بغيتي. انا كنعرف لي زاجون هما اللي كيتفاوضوا. انا اللي كيعيط لي اليوم هما لي زاجون كيقترحوا عليا لعابه. ما كنشوفش انا رئيس سابق. دابور ما اتصلش بيا، يمكن تتصل بعض الاخوان في المكتب، هذه النقطه الاولى. وانا كنعرف الرجاء مؤسسه دازوا فيها ناس كبار، وزراء، كانوا وزراء اولين، كانوا وزراء، كانوا يعني ناس اللي في مناصب عليا وكيقدموا الدعم لهذا المكتب من النهار الاول وكيحاولوا يعاونوا النادي. انا ما كنظنش ملي تتصل بشي نادي اخر باش تتفاوض معاه كتعاون النادي ديالك. انا اللي كنعرف هي علاقه مؤسساتيه. تكلمت مع الرؤساء وانا باتصال مستمر مع الرؤساء ديال هذوك الانديه، وكنعرف طريقه الحوار خصها تكون مؤسساتيه. وقبل ما ندخل ونقول نجيب انتدابات راه سهله، انا غادي كان يمكن لي نجيب 2 اللعابه ونقول للجمهور انا صفقوا عليا جبت اللعابه، ونخلي مشاكل باش اللي غيجي مورايا هو يحاول يفكها. حنا ملي جينا حنا وكنحكوا في المشاكل، كنحلوا في المشاكل، الناس ما مخلصينش. السونط فورماسيون جينا جبرناه مريب ماشي مهرس، مريب. شكون اللي ريبو؟ تشد في الوقت ديال هذا الرئيس السابق. خدمناه وخرجنا اللعابه وشفنا اللعابه اليوم اللي التحقوا بالفريق الاول اللي عطاو الاضافه. جبنا لي ليتيج اوساغونا، اساموا، بالمعلم، اخي الليتيج بالمعلم 400 مليون. واش انا اللي سنيت بالمعلم؟ بالمعلم عنده كلوب ونسني له كونطرا؟ انا ما سنيتلوش. 400 مليون خلصناها في كوفيد. هذا 400 مليون كون كانت دابا غنجيبوها يمكن بها لعاب، لا خلصناها باش عطيناها باش، وكل ما خلصناهاش كانت الرجاء ما غاديش الشامبيون، كانت الرجاء غطيح للدوزيام ديفيزيون. في شهر 6 قال لك اما تخلصوا ولا تطيحوا الدوزيام ديفيزيون. خلصنا 400 مليون. واش انا جبته؟ ماشي انا اللي جبته. واش انا اللي سنيت القديوي ب 900 مليون؟ ماشي انا اللي سنيت القديوي ب 900 مليون. دونك كان نحاولوا ندبروا الامور، وهذا الشيء كنخليوه في داخل البيت الرجاوي، وانما ترو سي ترو. منين خصنا نخرجوا ونقولوا هذا الشيء هذا. باش انا ما عمري شفت شي سيد اللي بحال السي محمد اوزال ولا السي عبد الله غلام ولا السي احمد عمور ولا السي حنات اللي كيقدم الدعم وكنشكروا، اللي سافر معنا افريقيا كلها وبالدعم ديالو جبنا 3 الالقاب.
ما عمري سمعته غيهضر مع رئيس ويمشي يتفاوض، يعيط لي يقترح عليا. ونزيد السير الثاني رئيس حتى هو سابق، ونزيد الاستاذ فردوس، ونتمنى ما نكون نسيت حتى واحد. هاد الاخوان رؤساء اللي قدموا الكثير، اللي جابوا القاب، اللي بناو النادي ديالهم. هذه هي طريقه العمل ديالهم، كيتصلوا بالمكتب. وكاين منخرطين كثار، يمكن لنا نشوفوا دابا لا شفتوا هاد لي طرافو اللي كاينين اكستيريور، منخرطين اللي فينونسيهم، اللي يعني ما كنسمعوهمش، ما كيقولش انا درت ولا بغيت ندير. انا كنقول اللي غيخلق المشاكل يعاوننا غير بالسكات. حيت هاد المأساة فاش كانت فيها الرجاء، فاش نهار الاول فاش جينا كانوا لي كونت بانكير سيزي. البارح طاحت واحد السيزي ديال التجاري ديال 6 مليون ديال الدرهم. واش انا اللي خديت مع التجاري ديال 6 مليون ديال الدرهم؟ ما خديتش مع التجاري لا درهم لا جوج. باش نبقاو في الموضوع ديال النزاعات اللي تكلمت عليه، شفنا مؤخرا واحد الخروج اعلامي ديال الاطار الوطني محمد فاخر اللي تكلم عبر الزملاء في راديو مارس، اللي قال بان حاول مرارا وتكرارا انه يهضر مع المكتب باش يلقى حل ودي، ولان فريق رجاء فريق الام ديالو الى غير ذلك. شنو يمكن لك تقول على التصريحات؟ اتصلوا به بعض الاخوان، يمكن لي نذكرهم، السي سعيد وهبي والكاتب العام السي انيس محفوظ، باش يحاولوا يكون شي حل حبي. هو نرجع شويه للهيستوريك. هاد النزاع حنا ما خلقناش، حنا جينا وجبرناه. ما كنقولش بان حنا في التسيير ديالنا صحيحين 100%، يمكن خلقنا واحد 3 ولا 4 د النزاعات وعارفينهم وكنحاولوا نفكوهم. عادي يكون نزاع او جوج في العام، مي ماشي 40 نزاع، دخل على 40 نزاع على اي. دونك الملف ديال السي فاخر هو واضح، هو الطاس حكم في صالحه بواحد المبلغ. اش كتقول، اش كيقولوا النصوص ديال الجامعه؟ كيقولوا بان مني لاعب مغربي كيتحكم له ومني النادي ما كيقدرش يأدي، كيدخل في هذيك اللائحه اللي كنهضروا عليها ديال الجامعه، اللي الجامعه كل عام بلاصه تعطي 600 مليون الرجاء كتفك بها النزاعات. دونك هو راه مقيد في هذيك اللائحه، غير هو بحال كاين داك الشيء تسلسلي. الاخير هو اللي كي يعني خصو يعين نوبته. هو شنو دار؟ يعني خدا المبادره ومشى دعا لاكاف ودعا الجامعه وقال لهم الرجاء ما خلصاتنيش، سحبوا لها الرخصه باش تلعب الشامبيونز ليغ. اوكي، سحبوا الرخصه الرجاء حيت ما خلصونيش باش تلعب الشامبيونز ليغ. يعني دابا النزاع اللي كاين ماشي مع الرجاء، النزاع كاين مع الكاف ومع الجامعه. داكوغ. دونك حنا اش كنقولوا ودي الا كان شي حل توافقي احسن. وانا عندي في لاجوندا ديالي اليوم اجتماع مع السي فاخر بحضور شخصيات ديال يعني اللي كيعرفوه واللي بارزه واللي قديمه في الرجاء، باش نحاولوا نجبروا شي حل. لكن دابا ما بقاش النزاع مع الرجاء، النزاع مع الجامعه ومع لاكاف. انا كنقول يتجبر شي حل. غير يعقل بان رجاوي غيمشي يطعن ويدعي لاكاف باش لاكاف تسحب لنا الرخصه. دونك شنو هي؟ الرجاء ما تلعبش الشامبيونز ليغ ويصدق مدرب قديم ولاعب قديم هو اللي خصنا نجبروا شي حل. غنحاولوا نجبروا الحل باش نشوفوا كيفاش يمكن لنا نديروا. الظرفيه ما مساهماش حيت 500 مليون ما ساهلاش والظرفيه صعيبه. غنحاولوا نشوفوا شنو هو الحل الانجع. وانا كنقول بان بحال هاد النزاعات بين رجاويين من الاحسن نحلوها في واحد النطاق. وفعاليات كثيره رؤساء قدام اتصلوا به كذلك حاولوا يدخلوا باش يتجبر واحد الصيغه. Siziet, on parle de Jamel Slami, donc l'entraîneur en poste à la tête du Raja. Après l'élimination face aux Zamalek donc au Caire, il y a eu beaucoup de bruit de couloir, donc il y aurait même eu scission au sein même du bureau dirigeant du Raja. Qu'en est-il? Jamel Slami et Youssef Sfri, je les remercie. Je les félicite pour l'excellent travail qui a été réalisé. Je rappelle que Youssef Sfri a été acteur
actif des 3 titres remportés par le Raja sur les 2 dernières années. Et je rappelle également les conditions dans lesquelles Jamel Slami et Youssef Sfri sont revenus. En novembre, entre le match aller et le match retour, du fameux match Coupe arabe, Raja-Wak, qui a fini par la remontada historique de 4-4. Donc je les remercie parce qu'ils sont arrivés dans des conditions que peu d'entraîneurs auraient acceptées, c'est-à-dire très peu de temps, ne pas avoir géré la préparation, et ils sont montés dans un train qui roulait à 200 à l'heure et ils ont accepté de monter dans ce train. Les résultats aujourd'hui, après 1 an de service, nous sommes champions du Maroc, après 13 ans d'absence. Nous sommes arrivés en demi-finale de la Champions League, sur laquelle je pense que sur le volet purement sportif, nous n'avons pas à rougir, puisque j'estime que sur le match aller, l'arbitrage n'a pas été au niveau. Nous avons fait une excellente deuxième mi-temps. Nous n'avons pas eu beaucoup de chance, et l'arbitrage, à mon avis, au moins, on pouvait avoir 1 ou 2 pénaltys. Sur le match retour, peut-on en vouloir à une équipe qui fait 60 minutes exceptionnelles et qui était atteinte à 70% de corona? À mon avis, non. Je suis très fier de mon équipe, je suis très fier du coach et de ce qui a été fait. Bien sûr, le public, dans l'énervement, s'est un peu emporté, mais c'est injuste d'en vouloir à Jamel Slami parce que sur un match, on n'a pas été, ou à cause de corona, on n'a pas pu tenir toute la... Donc moi, je dis Jamel Slami a fait de l'excellent travail avec son équipe. Je citerai Youssef Sfri, je l'ai déjà fait, mais je citerai également Mohamed Laïnin. Je citerai également Hicham Abou Charouane, et je citerai également Jawed, le préparateur physique. Donc toute cette équipe a fait de l'excellent travail. Donc pour moi, il est naturel que l'équipe continue. Nous avons un contrat de 2 ans. Nous sommes respectueux de nos engagements. Jamel Slami, j'ai travaillé avec lui il y a 10 ans. Il était coach adjoint ici même. J'étais vice-président. Et aujourd'hui, je suis président, il est coach. Donc c'est quelqu'un en qui j'ai entièrement confiance et qui continue son bonhomme de chemin. Et je suis sûr qu'il fera également une bonne saison cette année. كانت انقسامات في المكتب المدرب بخصوص استمرار جمال السلامي، وكنتي واقيلا من بين المؤيدين انه يبقى معاهم هذا الموسم هذا. لا، انا كنقول شي مكتب اللي ما يكونش فيه ولا شي يعني شي مؤسسه اللي ما يكونش فيها الحوار ما مزياناش، حيت الحوار بناء. اللي مهم هما اللي كيقولوها لي زالمون، نتذاكروا كل واحد يعطي الفكره ديالو، ومن بعد ملي نتفقوا على اون ديسيزيون نزيدوا لقدام. وداك الشيء اللي كاين كل واحد اللي كان كيقول حنا كمكتب خرجنا البلاغ ديالنا، ايدنا استمراريه ديال السي جمال السلامي. السي جمال السلامي فسرت لك يعني كيف جا والظروف اللي جا والنتائج اللي عطى. ما يمكنليش انا شي واحد اللي دار الشامبيونا نقول له لا راك حيت خسرتي ماتش دومي فينال الشامبيونز ليغ مع الزمالك وقال كانت فيها ليكيب كورونا وراك فشلتي وباقي النصف النهائي ديال لا كوبا غاب اللي جايه. دونك انا كنقول لو بيلون il est positif. خصو يستمر وغيستمر ان شاء الله وغنزيدوا لقدام. وواخا حنا كمكتب ومعاه هو كنتذاكروا على المشاكل ديال الانتدابات غنهضروا عليها من بعد. يعني ملي كيكون يعني الحوار بناء سواء داخل المكتب سواء مع اي شخص في المنظومه، مزيان نكونوا ديما لو ريسبي كاين ونتحاوروا يعني يكون الاراء مختلفه، في الاخر منين ناخذوا واحد لا ديسيزيون نزيدوا بها. وهذه باش خدمنا هذه 2 عام ونص، والحمد لله النتائج شفتوها كي كانت رياضيا لا ماليا لا يعني في عده نقاط، وان شاء الله هذه هي اللي خصها طريقه تسير الدراجه تكون. المواصله ديال جمال السلامي خلات انتقالات كبيره من شريحه كبيره من جماهير فريق الرجاء، خاصه ان من بعد ما خرجت لي صالير ديالهم ديال سواء ديال جمال السلامي او لا ديال يوسف سفري وكان انتقالات المكتب ديالكم بيان سور، شنو يمكن لك تقول على هذا الكلام؟ انا كنقول حاجه يعني سهله، ما خصناش نتقبلوا من يكون اجنبي نخلصوه بواحد المبلغ ومن يولي مغربي نقول لا ما تستحقش ذاك المبلغ. انا يمكن لي نقول لك بان الصالير ديال المدرب اللي كان قبل منهم كان كيفوق الصالير ديال جمال وزيد عليه يوسف. دوك ولاد الفرقه مغاربه عندهم كفاءه، داو بطولات. Ils ont fait leurs preuves. Ils ont fait leurs preuves كلاعب الكره
مع الرجاء مع ليكيب ناسيونال داروا لي ديبلوم ديالهم مستوى عالي اخلاقيا احسن ما كنعرف انا كره القدم وداو لي تيتر يستحقوا داك الصالير ديالهم وبالاخص ان الصالير ديالهم بحال اللي قلت لك بجوج لازمنا الصالير جمال مع صالير يوسف قل من الصالير ديال كارتورون. علاش؟ حيت واحد اجنبي نخلصوه بزاف والمغاربه ما نصلاش فيهم، لا كنخلصوا الكفاءه والحمد لله عندنا الكفاءه ويستحقوا. غادي نرجعوا للنقطه اللي دارت في الوقت اللي بزاف الناس قالوا بان هي اللي خلاتك انك تقدم الاستقاله ديالك، وهي الميركاتو. علاش فريق الرجاء شفنا انا فقط قام بامتدادين اللي هما غير تعويض كما كيقولوا جماهير فريق الرجاء؟ واش كيبان لك ان فريق الرجاء كان بحاجه للميركاتو انه ينتدب لاعبين او لا انه يكتفي بالتشكيله ديالو؟ هذه نقطه مهمه ويمكن لي نقول لك بان ماشي حيت كاين الضغط ديال الجمهور على الميركاتو عليها انا قررت باش نمشي. بحال اللي قلت لك كنت عوال نمشي العام اللي فات وزدت واحد العام، كان خصني نمشي في شهر 6 اللي وقع مع كورونا، سالينا حتى سالينا الشامبيونا وسالينا. النقطه الاولى اللي بغيت نقول لك هو انا مع الاخوان في المكتب خدينا القرار باش ما غندخلوش في واحد يعني الريكروتمون ونجيبوا 10 د اللعابه، حيت ما يمكنناش. انا نفسر علاش. وتم مع السي جمال السلامي اتفاق على 2 إلى 3 د المراكز اللي خصنا نعزوهم، داكو، لكن خصنا نعزوهم بطريقه عقلانيه. شنو هي طريقه عقلانيه؟ حنا اليوم كنشوفوا في العالم كله لي ميركاتو كلهم دايزين يعني بصمت. خذوا لي ريال مدريد شوفوا شحال اللاعبه جابوا، خذوا البارسا شوفوا شحال اللاعبه، شوفوا باريس سان جيرمان، وشوفوا بان كل شيء في هذه الفترات الصعيبه يعني كيمشي بواحد لا برودونس. ما يمكنناش نمشيو بطريقه. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه، حنا وقتاش سالينا يعني هذه المرحله هذه الشامبيون ربحنا في 11 اكتوبر ولعبنا في ديبي نوفمبر سميتو الشامبيونز ليغ. يعني حتى لديبي نوفمبر ما كانش يمكن لنا نطلقوا اي لاعب، حيت كتعرف باش يمكن لك تجيب اللاعب خصك تطلق لعابه. طلقنا فقط يعني بانون اللي بعناه وكنشكرو وكنحييه وكنقول له ان شاء الله بون شانس لاكاري ديالو. وحميده حداد اللي كانت تلاقى يعني تقاضى الكونطرا ديالو. لا ماس سالاريال اللي مهمه، يعني النفقات ديال النادي ما يمكنلاش نستحمل باش نخليو نفس اللعابه ونزيدوا لعابه اخرين. كانوا اتصالات باش شي لعابه يمشيو ولا مشاو غيمكننا نجيبوا لعابه اخرين، لكن ملي سالينا حنا الشامبيونز ليغ والدومي فينال كانوا لي ماركاتو الاجنبيين كلهم شدوا، بقى فقط المغرب ومصر. دونك عندنا الاختيار، اما غنسرحوا شي لعابه اللي يمشيو للمغرب، ما تحلاتناش هذه الفرصه هذه. وبهذا الصدد هذا يعني اللعابه اللي حنا باغيين نجيبو ما قلناش ما غنجيبوهمش، حيت جايين داخلين ان شاء الله اننا واحد الشهر كاين ميركاتو اخر ولا شهر ونص كاين ميركاتو اخر. دونك مشينا يعني بحذر، شفنا اللعابه ما تمكناش نجيبوهم دابا، غنجيبوهم من بعد. علاش كنقول لك بان خصنا نجيبوا اللعابه بصفه بطريقه عقلانيه؟ وجدنا من شهر 1 ومن شهر 12 من شهر 1 2020 وحنا كنعرفوا اللعابه اللي بغينا نجيبوا. حاولنا نشوفوا اللعابه اللي يكونوا فان كونطرا باش ما تكونش التكلفه، وكذلك خدينا لعابه اللي كنظن من احسن اللعابه اللي كاينين في المارشي ماروكان، يعني في الكره المغربيه. هاد هودي راك شفتو السنه اللي دارت، شوفوا غير الماتش مع الرجاء راه بوحدو حمى الرجاء فاش لعبنا تما وسالينا ب0-0، وجبنا نوح راه حتى هو بوحدو حمى الرجاء في الماتش ديال وجده، وخديناهم ب0 درهم فري ترونسفير. سافو دير يعني حافظنا على التوازن المالي. وحتى ملي كنشوفوا الراتب ديالهم، يعني راتب لعابه في المستوى العالي وراتب معقول، هذا باش نحافظوا على التوازن المالي. بحال اللي قلت لكم
كان يمكن لي نسني بحال اللي داروا شي ناس اخرين 3 ولا 4 الكونترات ونخلي الفريق اللي جاي ولا المكتب اللي جاي واحد لا ريسبونسابيلتي صعيبه. حاولنا في هذه الفتره نديروا اللي كنقولوا فرنساويه اون جيستيون بون بير دو فامي، يعني كاع القرارات اللي خدينا ما تكونش مؤثره على المكتب الجديد اللي غيجي. خلينا الطاقم التقني، خلينا الطاقم الطبي، دخلنا بعد تعديلات خفيفه، الفريق عزناه بجوج ديال اللعابه وحنا جايين كاين الميركاتو. اللي مهم دابا ما خصناش نتلفوا على لي زوبجيكتيف. دابا لا بغينا نادي الرجاء يزيد القدام عندنا اوبجيكتيف واحد، شنو هو نتاهلوا في كاس العرب للفينال. دونك عندنا ماتش واحد اللي هو مهم كثير، خصنا نتكونسونطراو عليه. ستاف تكنيك واللعابه راه عندهم هذا الشيء في البال، حيت لا دزنا للفينال الموارد الماليه غتكون وغتخلينا في الميركاتو الجاي نكونوا نخدموا بارتياحيه ويكون عندنا الوقت ونحضروه. بحال اللي قلت لك سالينا في ديبي نوفمبر الشامبيونا والميركاتو غيتقاضى 30 نوفمبر، يعني ما كانش عندنا حتى 20 يوم باش نقادوا الامور ديالنا. وما يمكنلكش في 20 يوم تبيع لعابه باش تجيب لعابه، الوقت ضيق بزاف. Siziet, on parle de votre succession à la tête du Raja. Donc là encore, beaucoup de rumeurs, peu de choses officielles. On parle de Serami, on parle de Siwahbi encore une fois. Mais qu'est-ce qui se passe réellement? Moi je dis, parce que des gens, toujours les mêmes pages, m'accusent de vouloir fuir. Moi je dis d'abord, si je voulais fuir, je ne serais pas venu le 13 avril 2018 avec M. Si Mohamed Aouzel pour prendre un train en marche, ne connaissant ni la destination du train, ni l'état du train. Quelqu'un qui aurait tendance à fuir ne rentrerait pas dans une expérience. Et d'ailleurs, même en septembre 2013, même en septembre 2018, il n'y a eu aucun candidat. Autant dire que la situation était critique déjà à l'époque. Et malgré tout, quand les adhérents m'ont demandé de continuer le travail fait de la commission provisoire, je l'ai fait. J'ai pris la responsabilité de gérer le club pendant 2 saisons complètes. S'il n'y a aucun candidat, vous resterez? Non, non, c'est pas ce que je dis. Ce que je dis simplement, c'est que l'état du club aujourd'hui est beaucoup mieux que l'état de 2018. Hein, on n'avait pas de compte bancaire, on ne savait même pas où est-ce qu'on allait, l'état de l'équipe était complètement différent, le centre de formation était à l'arrêt, il n'y avait pas tous ces jeunes qui arrivaient. Nous avons aujourd'hui des offres sur des grands joueurs du Raja. Le comité décidera ou pas de les vendre. Nous sommes aujourd'hui à 2 pas d'une finale historique en coupe arabe, qui elle-même, grâce aux retombées financières, va permettre au club de pouvoir avancer correctement. Donc tout ça pour dire que le club est dans une situation, je dirais, meilleure que celle de 2018. Bien sûr, il y a eu Corona. Et je rappelle simplement que si nous avions joué tous nos matchs à domicile, s'il n'y avait pas eu l'épisode Corona, je peux vous dire que les 10 derniers matchs du championnat, nous aurions fait des guichets, nous aurions joué à guichet fermé. La demi-finale contre Zamalek, nous l'aurions joué à guichet fermé. Nous estimons qu'il y a entre 20 et 25 millions de dirhams de recettes en moins qui ont impacté les comptes du Raja dû au Corona. Sans cet impact négatif, nous serions aujourd'hui dans une situation on ne peut plus confortable. Je serais parti quand même, hein, je vous rassure. Deuxième élément, cette période Corona a eu des impacts doublement négatifs. Au-delà des recettes perdues, on a eu des surcoûts, puisqu'il a fallu garder l'équipe pendant quasiment 2 mois à l'hôtel, puisqu'également tout ce qui est test et déplacement et conditions dans un monde couronné, c'est des coûts supplémentaires qui ont été absorbés par le club. Mais malgré tout, nous avons résisté financièrement. Nous sommes à jour au niveau de nos salaires. Il y a bien entendu des retards au niveau des primes de signature, mais nous venons de régler aujourd'hui une grande partie des primes de signature. Vous avez entendu avec les joueurs sur ce point-là, le point des primes de signature? Nous avons réglé une partie. Bien entendu, tous les joueurs aimeraient toucher plus. Nous aussi, on aimerait leur donner plus, mais par rapport, je dirais, au contexte et au marché marocain et au club au Maroc, nous sommes, je pense, bien au-dessus de la moyenne. Nous avons également commencé la discussion avec les clubs, avec les joueurs et leurs agents, pour que les joueurs consentent une réduction de leurs revenus sur l'année que nous venons de finir, puisque nous avons été impactés directement
pendant 3 mois, nous étions à l'arrêt. Et donc, nous sommes en discussion sur ce volet-là. Maintenant, le Raja est un grand club. Il a 70 ans, 71 ans. Je ne pense pas que Jawed Ziyech soit le seul et l'indispensable président pour prendre en charge les destinées du club. Nous allons ouvrir la porte aux adhérents. Et nous avons quasiment 150 adhérents avec de grandes compétences. Moi, je n'ai aucun doute. Vous avez cité des noms. Probablement que c'est des gens qui ont envie de prendre le relais. Et je suis sûr qu'il y en aura peut-être d'autres. Et c'est ça la démocratie, que nous ayons plusieurs candidats et que les adhérents choisissent la personne idoine, en tout cas. Et moi-même et les membres du bureau seront là, à l'écoute du prochain président et du prochain comité pour l'accompagner. Je dirais également que dans le comité, lors de notre dernière réunion de samedi où nous avons fait un point, beaucoup de personnes souhaiteraient continuer, bien entendu si le candidat porteur de la liste est intéressé par leur présence, mais beaucoup veulent continuer et sont disposés à être dans le prochain comité. Ce serait une excellente chose pour avoir une transition en douceur et pouvoir avancer. وحنا كنتحدثوا على الازمه الماليه ديال فريق الرجاء. ريسامون شفنا بزاف ديال الحافظي ما بغاش يتريني انا ما خداش بريم سيناتور وهذا ومتولي الى غير ذلك. واش اللاعبين ديال فريق الرجاء كما كيتشاع ولا كما كيتقال واش توصلوا بالمستحقات الماليه ديالهم ولا مازال؟ اللي يمكن لي نقول لك هو فيما يخص لي سالير ولي بريم ديال الماتش ديال البطوله مخلصين 100%. بقى واحد لا بريم سبيسيال ديال البطوله اللي دارت منين دينا البطوله هي اللي ما تخلصاتش، وباقي لي بريم ديال الشامبيونز ليغ اللي باقيين ما تخلصوا. بيان سور لي بريم سيناتور حنا ملي جينا جبرنا واحد مونطون كبير ديال لي بريم سيناتور. ولي بريم سيناتور بحال اللي عرفتي يعني كيتخلصوا كل 3 شهور. ما غنقولكش بان 100% ديال لي بريم سيناتور تخلصوا، حيت ما نظنش واش كاينه في المغرب، يمكن لا كان باستثناء نادي ولا جوج. دونك كاين اللي مخلص 60%، كاين اللي مخلص 40%، كاين اللي مخلص 50%، وكنحاولوا نجبروا. الحمد لله التدريب راهما بداو، اللعابه اللي كانوا في ليكيب ناسيونال راهما مشاو في ليكيب ناسيونال وما غيرجعوا، وحنا غنبداو لي ماتش ان شاء الله نهار 4 نهار الحد 4 ديال يعني نهار الحد الجاي لو 6 بيان سور لو 6 ديسمبر. وانا متفائل بان جميع اللعابه غيكونوا. الحمد لله. اللي يمكن لي نقول هو اللعابه اللي عندنا ولاد الناس حيت قاصاو قبل ما يجي هذا المكتب. الحمد لله الامور لي تيتر اللي دينا وكثر ديال المقابلات الى اخره خلاتنا باش يعني ندبروا هذه المرحله وتخلصوا اللي تخلصوا. كاين لعابه اللي يعني كل واحد شنو جاب له الله حسب الكونترا ديالو، يعني تصرفات فلوس كثيره اللعابه وكيستحقوا، وداروا العام اللي فات سنه استثنائيه وهذا العام داروا سنه استثنائيه، ومعمر كيكون مشاكل. ولاد الناس العلاقه طيبه معهم، حرفيين كبار. وكذلك بغيت نقول حيت نسيت ما ذكرت الجمهور، بغيت نشكر كذلك الجمهور اللي ساعد اللعابه واللي ساعد النادي واللي ساعد حتى هذا المكتب. فقط نعطي بعض الارقام: 13000 منخرط ولا ابوني مشترك اللي اشتركوا العام اللي فات، رقم قياسي، وقيل رقم قياسي حتى في بلدان بحال الطليان. لي ماتش اللي لعبنا غيشي فيرمي، لي ماتش اللي تباعوا في انترنت 100% غيشي فيرمي. يعني هذا التجاوب ديال الجمهور حفز اللاعبين وحفز حتى النادي وعطى السيوله الماليه للنادي باش نزيدوا لقدام. علاش الناس كانوا كيتسائلوا بزاف على هذه النقطه هذه؟ انا جماهير الرجاء دائما كان كيلبي النداء في من المكتب، اي سواء لي بيي سواء الاقمصه اللي كانت كيديروا من الفريق، ولكن كيتسائل من بعد انه فين مشات هذه السيوله الماليه اللي قدموها، الدعم اللي قدموه برغم انه ماشي كبير مي كيبقى انه قدموا الدعم فريق الرجاء. باش نعطيك بعض الارقام باش نوضحوا الامور. نادي بحال الرجاء وماشي بوحدو، ناخذ حتى نادي يعني الكبار اللي في المغرب كيمشيو بواحد الوتيره ديال 100 مليون في العام، يعني 100 مليون ديال الدرهم هي 10 المليار تقريبا. المداخل الجمهور كتكون حوالي
20 الى 25%. دونك المداخل الجمهور ملي كنجمعوا 13000 مشترك وكنجمعوا لي تيكي وكنجمعوا كنوصلوا لهاد. كانت غتكون عام استثنائي هذا العام، كون ما شفتش الستاد كان يمكننا نوصلوا لواحد يمكن 40% ولا 35%. دونك 25% هي جايه من الجمهور، وانما خصك تجبر 75% اخرى. الماركتينغ، المستحقات اللي كنربحوا ملي كان من عند الجامعه ولا ملي كنربحوا لي تيتر كتعاون حتى هي، وكذلك البيع ديال اللعابه. دونك هادو هما 4 ديال لي سورس: الجمهور، الماركتينغ، المستحقات اللي كنربحوا ملي كنمشيو للدومي فينال تشامبيونز ليغ ولا ملي كنديو الشامبيونا الى اخره، الفئه الثالثه، والفئه الرابعه ملي كنبيعوا اللعابه. هذه كتعطينا 100%. دونك الجمهور كنشكرو، كنقول له شكرا حيت دعم المكتب ودعم الفريق ديالو، راه حيت المكاتب وجواد زيات والاخوان راه حنا دايزين الرجاء اللي كتبقى، وحنا فخورين. كنا اليوم عندنا اجتماع مع مستشارين جداد كيقول لك حنا اللي كيعجبنا هو كنشوفوا بان الرجاء عندها تقريبا في فيسبوك 4.8 ديال المليون ديال لي فان، وفي التصنيف نتوما ديما في 10 يعني الانديه الكبيره العالميه ماشي المغربيه ولا الافريقيه دون لي 10 بروميي. واش يمكن لك تشوف بان في 2020 فيسبوك الرجاء وصلت الثامنه قبل بايرن ميونخ؟ واش يعني البودجي ديالنا بحال البودجي ديال بايرن ميونخ؟ يعني لا مقارنه، بفضل الجمهور. وهذا الجمهور هو اللي كيعطي واحد يعني الدفعه للجمهور، يعني للفريق واللعابه وكذلك النادي، وكتعطيه هذه الصبغه ديال النادي اللي كنقولوا نادي عالمي. انا كنشكر الجمهور، ما كنقولش بان اللي درت كله صحيح 100%، يمكن غلط، كان يمكن يعني ناخذ القرار ونجيبوا لعابه وحنا ما عندناش الفلوس، كان يمكن خطأنا في شي حوايج، والكمال لله. اللي يمكن لي نقول هو خدمنا بصدق للنادي فقط، حاولنا ما ندخلوش في صراعات اللي هي خاويه حيت ما غتعطينا والو. ركزنا على المهم. شنو هو مهم في كرة القدم؟ هو نركزوا على الفريق الأول ونركزوا على الشبان. عندنا شبان في المستوى العالي. حنا اليوم عندنا 30 لاعب في ليكيب A، وعندنا سو كونترا تقريبا 20 شاب. ونقول لك واحد الظاهرة ما هضرتيش عليها، نقولها لك. واحد الدائره جاو دابا كياخذوا لنا اللعابه ديال 16 عام و17 عام، حيت كتعرف بان ما كيمكنلكش تسني ان كونطرا بروفيسيونيل مع واحد اللي عنده قل من 18 عام ولا ما يمكنش يحترف، ولا لا احترف خص بوه يسني معاه الى اخره. دوك الصغار ديالنا كياخذوهم. خداونا الاداريين، خداونا حتى داك السيد اللي كيدير الديزاين في فيسبوك، وفي هذا خداوه لنا. دوك كياخذوا لنا اللعابه، كياخذوا لنا لي ستاف، كياخذوا لنا ستاف ادمينستراتيف، كياخذوا حتى الديزاينر. هذه الشيء كتعني بان راه نادي عالي ونادي يعني سابق بزاف الانديه الاخرى، ماشي مشكل. دونك حنا باش نحتفظوا على هاد الشبان عندنا اليوم 20 شاب اللي عنده كونطرا بروفيسيونيل باش نحافظوا عليهم. وهذه هي الطاقه هي اللي غتخلينا نمشيو قدام. ملي جينا حنا ما جبرناش بزاف ديال الشبان عندهم كونطرا، كانوا شي وحدين وانما قلال، مع الخدمه اللي دارت ليكيب السي حجري والطاقم كله ديال لي جون مع ايغالمون الاخوان ديال الكوميتي، كونا واحد الخزينه وحاولنا نحتفظوا على هاد الشبان. كذلك في نفس الوقت عندنا لا كوميسيون اللي خدامه على لوفيرتور ديال لاكاديمي اللي ان شاء الله غتكون في 2021، حيت دابا الاتات ديال لاكاديمي راه هو جاي، وغتكون كنظن هنا اخر دجنبر ولا في شهر واحد غيكون فيها الاتات غيمكن لنا نفتتحوا بها. دونك عندنا لاكاديمي جايه، عندنا سونت فورماسيون دو لوازير خدام، عندنا الدراري الصغار كاينين موجودين في واحد النسبه عاليه، عندنا ايكيب بروميير. انا كنقول من احسن الفروق اللي عندنا اليوم، واخا الاخوان الجمهور كيطلب انتدابات، لا استثنينا لا حيدنا بوست واحد ولا جوج، كنظن عندنا احسن لعابه بوست باغ بوست. وندير معاك ليكزارسيس، ندوزو من الجول اللي لي دروا اللي لي غوش الى اخره، وندوزو شكون اللي غيمكن في هذه الفرقه يستفاد الفريق هذا كله. حتى انا غايور على الفريق، نبغي نزيد يعني ندعم هذا الفريق، غنديروها في شهر 12 ولا في شهر واحد، وانما نديروها بصفه منظمه وبشي صفه اللي ما تخلقش مشاكل من بعد، حيت حنا باقيين كنحلوا المشاكل
ديال 2014 2015 2016 باقيين الان كنحلوا المشاكل القديمه. سي زياد, merci beaucoup. Merci d'avoir clarifié un grand nombre de zones d'ombre. Merci beaucoup pour votre invitation. كنشكركم. حاولت نوضح بعض الامور اللي مهم هو الرجاء تستمر في يعني في الطريق ديالها. هاد السنتين اللي قطعناها يعني كانوا نقاط ايجابيه كثيره كانوا نقاط سلبيه وكنظن بان المكتب الجاي غيحاول يصلح النقاط السلبيه باش تبقى ديما الرجاء كتوصل للفينال والدومي فينال وكدير الشامبيون ان شاء الله. وشكرا. Merci de nous avoir suivis. À très bientôt sur le 360.